هذا مؤتمر 18، والحمد لله كنتمناو كل شيء بخير وعلى خير. والحمد لله هذه فرصة تلاقينا مع المناضلين والمناضلات ديال حزب الاستقلال، وكنتمناو ان شاء الله يكون خير. احنا كنا متحدين ومتفقين وغادي نخرجوا لحمه واحدة من خلال المؤتمر، اللجنة التحضيريه اللي دازت سالفا نهار الاحد المنصرم، وان ما كاين حتى شي اشكال، وان احنا موحدين، وعلى ان جامعين الشمل ديالنا. الحمد لله المؤتمر حلا بارك الله، اللهم لك الحمد. كنا يدغ المؤتمر الا قدام نسول نقاد الدراري سيد الدار اللي بيطالعات نبوستا ديما نتحترك المؤتمر ونغيط منك عطينا كاش درب، اللهم لك الحمد. كنا يدغ الا قدام نغور غادي تنبضوا ديال ربي النجاح ان شاء الله المؤتمر ان شاء الله. بالنسبة لهذا الشعار ديالنا اللي خدينا في هذا الحزب اللي هو تجديد يعني العهد في خدمة الوطن والمواطن، هادو كنشوف باننا عندنا واحد ثلاثة ديال الكلمات اللي هما اساسية، 3 mots clés. عندنا تجديد الثقة، وعندنا خدمة الوطن، وخدمه المواطن. هذا المؤتمر هذا ان شاء الله غادي ينبثق منه قيادات، وغادي ينبثقوا منه مجموعة يعني من المناضلين والمناضلات اللي غادي يسيروا يعني ان شاء الله بالمغرب ديالنا للتقدم والتنمية والازدهار في جميع المجالات. حزب الاستقلال هو الام، هو المدرسة اللي كتخرج منه كل الاحزاب، واللي عنده بصمة في التاريخ، وكنتشبتوا به وكنفتخروا به.